لذا سوف أقدم شاعرا من مدينة عند دخولك إليها فإن هنالك لافتة أم الشهيد ترحب بكم، وعند خروجكم منها فإن هنالك لافتة والد الشهيد يودعكم. من قضاء البطولة ومن قضاء الأبطال، قضاء المدينة، شاعرا ترك بصمة في الشعر الشعبي العراقي ما جعل الموظفين يستجدونها في دوائرهم الحكومية، سامي العبادي. محيا بذكر محمد وآل محمد. الأخوة الحضور، المشايخ الكرام، آبائي، أخوتي الأعزاء جميعا، شبابنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الأعزاء، هو طلب منكم من حضراتكم، هو حضوركم هذا مشرف بصراحة وهذا الهدوء، لكن هو استقبالا منكم لسيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء والإمام الحجة المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف، والأخوة خدمة الحسين الشعراء الذي حلوا علينا ضيوفا منكم تكريما ببركة الصلاة على محمد وآل محمد، لكن بأعلى الأصوات. أحسنتم، جزاكم الله خير. أبتدئ من المهضومة المحتضمة تلك المسبية زينب سلام الله عليها، تأتي من السبي إلى المدينة فتستقبلها مولاتي أم البنين. أريد بالك وياي وأنا أكون بخدمتك. مولاتي زينب تجي من السبي تتلقاها أم البنين، فرادت تسولف مولاتي زينب، هنا قاطعتها أم البنين قالت لها يعينك الله بيك مبين الكسرة، يعينك الله بيك مبين الكسرة، العباية وعينك اثنيناتهن حمرة، إذا ظلك مورم متنك بيا حال. وبكت وهنا بدت تحكي لها الحرة، بدت تحكي لها الحرة، تقلها بعطش ذاك الظهر يا ام عباس يبسنه وما مشت برياجنا القطرة، هذن يمك ووخر حجاب البنيات، القصيبة السودة من قد العطش صفرة، لهسه بقلبي هذن يمك ووخر حجاب البنيات، القصيبة السودة من قد العطش صفرة، لهسه بقلبي حسرة موادع العباس، رفعت ايدي من الخيمة من برة، وابو فاضل علي مثل الشمس، مثل الشمس سلم بلا جفوف، حتى بهاي خاف بخاطري كسره، وصلت بلا راس وجثه فوق القاع، آية المستحى الخلالة بس نحره، عرفت من جثته آخر وداع وياي، رقبته على الخيم بالذبح مفتره، وعباس الوحيد الأمهات اثنين، وصلت بلا راس وجثه فوق القاع، آية المستحى الخلالة بس نحره، عرفت من جثته آخر وداع وياي، رقبته على الخيم بالذبح مفتره، وعباس الوحيد الأمهات اثنين، طلع من بطنك وربيته من صغره، وبعد خادم يا تاج راس خادم، وصلت بلا راس وجثه فوق القاع، آية المستحى الخلالة بس نحره، عرفت من جثته من نومته آخر وداع وياي، رقبته على الخيم بالذبح مفتره، وصلت بلا راس وجثه فوق القاع، آية المستحى الخلالة بس نحره، وعباس الوحيد الأمهات اثنين، طلع من بطنك وربيته من صغره، وبعد شوف الوفش كبره، شوف الوفش كبره، إذا تقضي الحرب كل من دفنته بصوب، أنصار حسين قالوا نعكس الفكرة، مثل حطة سهام بجعبة الصياد، ادفنونا سوا مو كل من وقبره، دفنهم قضى بساعة بساعة وساعتين حسين، دفنهم قضى بساعة. وساعتين حسين طول بالدفن جي صار الف وذرة. ومو بس عدنا، عدهم كان غالي حسين، مو بس عدنا، عدهم كان غالي حسين. من بيعة المحبس من صعد سعره، يا حرق الخيم، يا حرق الخيم، عم احنا علويات، ذبح حسين ثورة وحشمتي بثورة. مو بس روسنا الما طاح منها حجاب، من رموشنا ولا بينة بشعره. مثل ما يا حرق الخيم، يا حرق الخيم، ذبح حسين ثورة وحشمتي بثورة. مو بس روسنا الما طاح منها حجاب، من رموشنا ولا بينة بشعره. مثل ما علي بعركة شلون كض السيف، أبد ما رخ حجاب بنية الزهرة. مثل ما علي بعركة شلون كض السيف، أبد ما رخ حجاب بنية الزهرة. زينب والقصر، والقصر طبيت ليه شلون، عمت عين تقلها طبينا لهم أسرة. زرع القصر ناقع واحنا عطشانات، زرع القصر ناقع واحنا عطشانات. العطش ذل البنات ودلل البذرة. وانا لبوة علي، انا لبوة علي ما اقول من كسرة، انا لبوة علي ما اقول من كسرة. تمنيتك وياي من دخلت قصره، مثل طوس الخيم من فرغت من الماي، ما خليت بقصصهم ولا قطرة. أحب أنا لبوة علي، خادم خادم يا تاج راس خادم. أنا لبوة علي ما أقول من كسرة، تمنيتك وياي من دخلت قصره، مثل طوس الخيم من فرغت من الماي، ما خليت بقصصهم ولا قطرة. احط راسي من اسولف ويا ذو الفقار، الله عليك يزيد انا من رزل ارفع له من قدره. احط راسي من اسولف ويا ذو الفقار، يزيد انا من رزل ارفع له من قدره. قال له اهلك قضوا، اهلك قضوا، قلت له بنقصنا نزود، تقص بغصانها وتتفرع الشجرة. العنب ما يبطي عندنا، العنب ما يبطي عندنا، نوزعه على الناس وعدكم يبطي خاطر ينقلب خمره. انا من قال اهلك قضى وقلت له بنقصنا نزود، تقص بغصانها وتتفرع الشجرة. العنب ما يبطي عندنا، نوزعه على الناس وعدكم يبطي خاطر ينقلب خمره. تقول له هنيالك، هنيالك اهينك تدخل التاريخ، والا الطف قضى وما بي الك ذكره. وقطع سالفتي، قطع سالفتي، بس كان الاذان وياي، وبس قدام عينك راجعي نسر. صلوا على محمد وآل محمد.